وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخي الكريم، إذا كانت لديك صفحة على الفيسبوك أو قناة على اليوتيوب أو حساب على تويتر وتريد زيادة عدد المشتركين وجلب اللايكات والإعجابات لصفحتك على الفيسبوك وزيادة عدد المشاهدين لفيديوهاتك على قناة اليوتيوب وزيادة المتتبعين على حسابك تويتر أو لإشهار قناتك على اليوتيوب وذلك بزيادة عدد اللايكات والمشتركين، فموقع ميزومي سيمكنك من عمل هذا الأمر. إذن فموقع ميزومي هو موقع لتبادل الزيارات والمشاهدات واللايكات. كيفية عمل هذا الموقع هو ما سنتطرق إليه في هذه الحلقة إن شاء الله. إذن أولا طريقة التسجيل. إذن بعد الدخول إلى رابط الموقع ستجدون رابط الموقع في أسفل الفيديو في الديسكريبشن. بعد الدخول إلى الموقع تقوم بالضغط هنا على ريجستر. بعد الضغط على ريجستر هنا تقوم بوضع اليوزر نيم ثم الإيميل ثم إعادة كتابة الإيميل، وهنا تضع باسورد ثم تقوم بإعادة كتابة الباسورد، وهنا تختار الجندر أو الجنس، ثم هنا تختار البلد country، ومن ثم تضغط على submit. بعد الضغط على submit تذهب إلى الإيميل وتقوم بتفعيل حسابك على هذا الموقع. أنا قد قمت بالتسجيل من قبل. إذن أدخل مباشرة إلى حسابي لنرى كيفية عمل هذا الموقع. إذن أقوم بالدخول إلى حسابي على هذا الموقع. إذن بعد تسجيل الدخول تأتيك واجهة على هذا الشكل. إذن كيف نقوم بزيادة عدد اللايكات وعدد المشاهدات لفيديوهات اليوتيوب وعدد الاشتراكات وجلب متتبعين مثلا لحسابك على تويتر وجوجل بلاس. إذن أول شيء وهو أن تقوم بكسب النقاط. وكيف تكسب النقاط؟ هنا تقوم بالذهاب إلى هذه القائمة ثم تختار هنا مثلا طريقة كسب النقاط أو النقط. إذن هنا مثلا تختار على سبيل المثال فيسبوك، وهنا تضغط على فيسبوك مثلا، ثم تقوم بإعجاب بالصفحات العامة أو متابعة الحسابات الشخصية أو الإعجاب بصور حساب أو الإعجاب بصور صفحة أو الإعجاب بالمنشورات النصية. إذن تختار أحد الأشياء من هذه الأمور. أنا أختار مثلا الإعجاب بالصفحات العامة، أضغط على الإعجاب بالصفحات العامة. إذن هنا تأتيني قائمة من صفحات الفيسبوك. ما علي إلا أن أضغط هنا مثلا أن أقوم بالضغط على أي صفحة وأقوم بالإعجاب بهذه الصفحة ثم أكسب النقط. مثلا هذه الصفحة صاحبها يعطيك 11 نقطة عن كل إعجاب بهذه الصفحة. إذا مثلا إذا قمت بالضغط مثلا هنا على هذا الشريط الأخضر أقوم بالضغط هنا. إذن هذه هي الصفحة. ماذا سأفعل؟ أقوم بالضغط على جيم، أضغط على جيم ثم أنتظر قليلا ثم أقوم بإغلاق الحساب الصفحة. إذا لاحظ هنا success. إذن قمت بكسب 11 نقطة من الإعجاب بهذه الصفحة. وهكذا
تقوم بالإعجاب كذلك بباقي الصفحات. إذن هنا رصيد النقاط التي يعطيك كل صاحب صفحة على الإعجاب بصفحته على الفيسبوك. هذه الطريقة الأولى مثلا. ثم الطريقة الثانية مثلا بنفس الطريقة متابعة الحسابات الشخصية. تقوم بالضغط على متابعة الحسابات الشخصية وتقوم بمتابعة الحساب الشخصي لأي فرد، ومن ثم ستكسب النقاط. هذا فيما يخص الفيسبوك. كذلك جوجل بلاس. هنا جوجل بلاس، إذا ضغطت على جوجل بلاس إذا تقوم هنا بمتابعة حسابات جوجل بلاس هنا، ويعطيك كل عدد من النقاط على كل متابعة. كذلك بالنسبة للانستغرام كذلك. ثم كذلك بالنسبة لتويتر كذلك تقوم بالضغط هنا على تويتر، وهنا تقوم بمتابعة أو بريتويت لمشاركات الأعضاء. ثم اليوتيوب مثلا نقوم بالضغط على اليوتيوب. إذا بعد الضغط على اليوتيوب هنا عندك عدة طرق لكسب النقاط، إما بمشاهدة فيديوهات اليوتيوب، أو بعمل لايك لفيديوهات اليوتيوب، أو بالتسجيل أو الاشتراك بقنوات اليوتيوب. إذا مثلا أقوم بالضغط مثلا على يوتيوب سبسكرايبشن، يوتيوب سبسكرايب، أقوم بالضغط على يوتيوب سبسكرايب هكذا. إذا أنتظر قليلا. نعم، إذا هنا ستأتيك مجموعة من القنوات على اليوتيوب. تقوم بالضغط على سبسكرايب مثلا. أقوم بالضغط على سبسكرايب هنا وسأكسب 11 نقطة. إذا بعد الضغط على سبسكرايب إذا ستقوم وتنتظر قليلا، ستأتيك نافذة تقوم بالضغط على سبسكرايب للقناة وستكسب 11 نقطة تحول إلى رصيدك. بعد تجميع عدد من النقاط ستقوم بتوظيفها في جلب زيارات لقناتك، أو جلب مشاهدات لقناتك، أو مشتركين، أو لعمل لايك لصفحتك على الفيسبوك. كيف ذلك؟ إذا أقوم هنا بالضغط على أد بايج بعد كسب النقاط. إذا هذه طريقة كسب النقاط في هذا الموقع. إذا بعد الضغط على أد بايج نقوم مثلا أريد مثلا جلب زيارات مثلا لصفحتي على الفيسبوك، مثلا فيسبوك إعجابات الصفحات العامة. إذا أقوم هنا ثم أخذ هنا أضع رابط قناتي مثلا، رابط صفحتي على الفيسبوك. هذا هو رابط محترف فيسبوك. إذن مثلا أخذ هذا الرابط ثم أضعه هنا، ثم أختار هنا عنوان مثلا لهذه الصفحة، مثلا محترف تقنية، ثم أعطيه مثلا 10 نقط لكل إعجاب. إذا أختار مثلا 10 نقاط أو 8 نقاط حسب ما تريد. إذا تقوم باختيار عدد النقاط هنا التي ستمنحها عن كل إعجاب، ومن ثم تضغط على Add Page. نعم، إذا بعد الضغط على Add Page إذا سيتم جلب لايكات لصفحتك على الفيسبوك. وبنفس الطريقة تختار مثلا هنا أي شيء تريد، مثلا اليوتيوب،
تختار هنا يوتيوب فيو، جلب مشاهدات الفيديو، ثم تذهب إلى قناتك وتختار أحد الفيديوهات، من قناتك، ثم تقوم بوضع رابطه هنا، ثم تضع عنوان هذا الفيديو، وتختار عدد النقاط التي تريد منحها لكل مشاهدة أو عن كل مشاهدة، ثم تقوم بأد بيج. إذن هذه هي طريقة جلب المشاهدات واللايكات لصفحتك على الفيسبوك وقناتك على اليوتيوب وحسابك على تويتر. هناك طريقة أخرى لكسب النقاط، وهي كالتالي: تأخذ مثلا هذا الريفيرال affiliate URL، تقوم بأخذه، ثم تقوم بنشره، وأي تسجيل عن انطلاقا من هذا الرابط ستكسب نقاط عن كل تسجيل من خلال رابطك الريفيرال. هذا البانر تقوم إذا كانت لديك موقع أو مدونة، تأخذ هذا الرابط وتضعه في مدونتك أو موقعك، أو أي ضغطة أو أي كليك على هذا البانر والتسجيل من خلاله ستكسب نقاط ستوظفها فيما تم شرحه لجلب الزيارات ومشاهدات لقناتك على اليوتيوب، وجلب الإعجابات والمتتبعين لحسابك تويتر وجوجل بلاس. إذن هذا كل ما في الأمر بالنسبة لهذه الحلقة. أتمنى أني قد وفقت في شرح هذا الموقع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.